الحمد لله الذي أنزل الكتاب على أفضل العرب والعجم وجعل لسانه عربيا مبين وإنه لفي ذكر الأولين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال سبحانه وتعالى: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث: لأني عربي والقرآن عربي ولغة أهل الجنة عربي. إخواني المتحابين في الله، إنه لمن الغبة والسرور أن وفقني الله تعالى بأن أكون بين أيدي إخواني الطلاب، وأريد أن ألقي أمام حضراتكم بعض الكلمات على اللغة العربية. إنه لسعادة عامرة وشرف كبير ومنة عظيمة وفرصة سعيدة من الله